فط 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 فط. آي آي. تقول صاحبك ما يجيش يطلع عليك، قالوا لي بلي ضربتك l'auto، نجي نطلع على صاحبي انا. وانت باش سقسيك بطبوط، جيت ولا لا مرض يدك خاويين؟ انا نزيد يديا خاويين، انا جايب لك gaufrette تاع الفلانك هاك بس قهوة. يا gaufrette، لين انا ديري الحلوة تاع نهاية السنة ما جبتليش بعدتها باش نفوت. ولا هات هات نطرى من الحلوف ولا الطلقة سالم. وراك مضروب تاني في راسك. ما راني مضروب في راسي مشقف، من ما درت لي القهوة ومن راها درت لي 100 دورو كبيرة ريحني بها اشري بها فلاش. أنا درتهم قهوة ناشفة وزادتهم البغرير. ايه هذا راس ماشي مايده. ما خويا انا مقلسينك، هذا بانين تفاح يايورت هذيك الحية الكربعه اللي راهي تما شهية. كي غاية كي تمرض بضبوط. تما ضربتك l'auto زابولك كاع عنده سقايط هكا. واه هذاك انا بغيت كميون. ياك علاه؟ كيف علاه؟ كنت ضربك كميون يعطوك vélo. والله يعطوك vélo. هي قراني نيسي. وراك غادي؟ انا باين انا ثاني naviguer. يا ربي كاس كميون ولا semi car هذاك الطويوطا وما عليش. وياه هو car زاي. يلا يا ربي. يا بطبوط الله يرحمك كان زين بدك تطمع في vélo تركبها في الجنة ان شاء الله وتاكل تفاح والبنانه في الجنة. الله يرحمك يا بطبوط. اي اي اي.